صباحكم مبروك البنات. غادي نبدا معكم اليوم نوجدوا مع بعض الوصفه ديال البانكيك المعتمده عندي. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. غادي نحتاج نصف كاس ديال الزيت، ونفس الكاس غادي نعبروا به 4 الكيسان ديال الدقيق وثلاثه ديال الكيسان ديال الحليب. وكذلك غادي نحتاج الفاني، ممكن تستعملوا خنيشه الا عندكم الفاني خنيشه. انا استعملت هاد السائله. نحتاج كذلك القبصه ديال الملح. نحتاج نصف كاس ديال سنيده بنفس العبار الكاس اللي عبرنا به. غادي نحتاج كذلك جوج ساشيات ديال البيكين باودر او جوج معالق صغار، وغادي نحتاج جوج ديال البيضات. ونبداو على بركه الله. الطريقه غادي نبداو بالسوائل هما الاولين. غادي نديروا جميع المقادير اللي عندي، وغادي نبدا بالحليب هو الاول. نضيف عليه البيض، نضيف كذلك الفانيلا تقريبا ملعقه صغيره، او ساشي اللي عندكم الساشي استعملوا ساشي واحد. وغادي نضيف الزيت ديالي نصف كاس زيت، نضيف السكر حبيبات او سنيده، ونضيف كذلك الخميره او البيكين باودر، خميره الحلويات، ونضيف قبصه الملح. واخر حاجه غادي نضيف الدقيق ديالي الكميه كامله. وصافي غادي نبدا دابا نخلط في الخلاط الكهربائي ديالي. هذا هو الشكل ديال الخليط من بعد ما طحنته في المولينكس. غيكون بهذا الشكل. هذا ثقيل، يعني ثقيل شويه على الكيك العادي. وعندي هنايا واحد الطريف ديال الزبده. حطيت المقله فوق النار، وغادي ندهن شويه بالزبده غير شويه، وغادي نبدا نطيب البانكيك ديالي. وغادي نخلي البانكيك ديالي حتى يبدا هكا تظهر عليه هكا ثقوب، يبدا كيبان انه بحال هكا بحال البغرير كيبان. وغادي نحاول نقلبه غير بشويه من بعد ما نشوف يعني من الجنب انها بدات كتحمر. صافي وهكذا غادي نكمل حتى نكمل الكميه كلها ديال البانكيك. وفي نفس الوقت اللي كنت كنوجد البانكيك، انا درت هنايا الحسوه ديال الخرطال او الشوفان. درت هنا الماء غليان وضفت له الشوفان. غادي نضيف له قليل من زيت الزيتون والملح حسب الذوق. وغادي نضيف له الحليب من بعد مني بحال الحسوه عادي ديال اي حسوه كنديرو. مني غادي يطيب، يعني هو ما كياخذش بزاف ديال الوقت، فقط 10 ديال الدقائق كيكون واجد. وكنضيف له الحليب وها الحسوه ديالنا واجده. البنات اليوم انا غادي نضيف لي فوتاي. كتشوفوا راه دابا داخل يعني الشتاء. شوفوا هادو وهادو راه هما كيتحيدوا عندهم السنسله، غادي نحيدهم. وبالنسبه لهاد المخاط حتى هما غادي نحاول نصبنهم. هادو هما البنات اللي كنت دويت لكم عليهم، قلت لكم جاوني مع لي فوتاي هادو بهادو.
بجوج. ما عندهمش سلسله، فاش كنبغي نصبنهم كنوحل معاهم، خاصني نخشيهم كلهم في الماكينه ديال الصابون. المهم خليكم معايا تشوفوا هاد الطبايع هادو. غادي نحيدهم ان شاء الله دابا واحد الخلطه سريعه سهله سحريه، يعني كيخرجوا بلا بدون جهد بدون عناء كيخرجوا. خليكم معايا ما تمشيو فين ونبداو على بعض. هنا البنات عاود رجعت معكم. يلا دابا ساليت حيدت هذوك الغشاوات كاملين ديال الفوطه كي كتشوفوا. انا يلا كملت دابا حيدت كلشي. دابا بقاو لي هادو، شوفوا كيفاش فريمون يعني فيهم الطبايع هما كيبانوا لكم هنا، كتعرفوا مع الشدان اليدين وهذا دغيا كيتوسخوا صراحه ما كيصبروش. مهم هادوش دونك خاصني ضروري ما ننظفهم وندوزو باش نوريكم هاد الخلطه اللي كندير باش كنظف هاد اليدين ديال الفطاي. بقاو معايا. محتاج هنايا عندي فوطات، غادي نقول لكم من بعد الطريقه كيفاش غادي نستعملوهم. غادي نستعمل هادو تكونوا شي شويه حراشين هكا. ممكن تستعملوا هذه ديال الاواني اللي كتكون بحال هكا، تكون جديده. انا ما بقاليش وحده جديده، نورمالمون هي اللي مولفه كنخدم بها. ما عنديش دونك انا غادي نستعمل هادو. ولا ما عندكمش حتى هادو ممكن تكتفيو غير بهاد الفوطات هادو، حتى هما راه كيديو الواجب. حيت راه غير الثوب ما خصناش نديرو شي حاجه اللي حرشه، يعني ما ديروش الشتاء او شي حاجه تكون حرشه، يعني غادي تخرج لينا على داك الثوب ديال الفوطاي ديالنا، تكون شي حاجه اللي دابا هادو راه ما حرشينش بزاف البنات، هادو ما حرشينش بزاف. ولا ما بغيتوش تستعملوا هادو حرشيين شويه، ديروا فوطه عاديه وتطفوا بها. غادي ندوز دابا نشوفوا شنو المقادير اللي غادي نديرو. غادي نحتاج هنايا الخل، غادي ندير الكميه ديال الخل قدها قد الماء. اوكي، مثلا درت كاس هنايا كبير ديال الخل، غادي ندير معها كاس ديال الماء. وغادي ندير كذلك هنايا شويه ديال الداوني، هاد الداوني هذا ديال الحوايج غادي ندير منه واحد المعلقه باش يعطيني ريحه زوينه. يعني هو ملطف تيلطف الحوايج وغادي ينفع يعني داك الثوب ديال الفوطاي ديالنا باش يبقى مزيان. وعندي هنايا التيت او هذا الصابون ديال غسيل الملابس، حتى هو غادي نستعملو منه واحد الكميه غير قليله بزاف، حنا ما بغيناش نرغاو بزاف، غير شي شويه. خليكم معايا دابا غادي نوريكم الطريقه. هذا الاناء هذا هو فاش غادي نخلط الخلطه ديالي، وبقاو معايا. هنا البنات استعملوا اي مكيال باش بغيتو تقيسوا الماء. انا غادي ندير كاس هنايا ديال الماء، وغادي ندير معاه كاس ديال الخل. ها هو كاس ديال الخل. وممكن تزيدوا الكميه على حسب، يعني انا نقدر ما قدتش غادي نزيد. غادي ندير هنايا هاد الداوني هذا، غادي ندير غير شويه ماشي بزاف، غير شويه هكا. عندكم ميزان البنات غير شي شويه، تيعطي ريحه زوينه وتيحافظ لينا على القماش ديال الفوطاي. وغادي ندير كذلك شويه
شويه ديال التيد او الصابون ديال غسيل الملابس، تقريبا ملعقه ولا 2 الملاعق بارك. وصافي الخلطه ديالنا ها هي واجده، وندوزو دابا باش هانتوما البنات. ها هي الخلطه ديالنا. غادي نحاول ندير لها هكا شويه باش تروي، باش تنسجم لينا دوك المكونات اللي درنا. صافي غادي ناخذ هاد الشيفونات هادو ندير لهم بحال هكا صافي، وغادي نبدا نخدم. غادي نحط هاد البول هذا غير حدايا باش مره غادي البنات. جا مرحله ديال الفوطات اللي غادي نستعملهم دابا. غادي نقول لكم ليش غادي نستعملهم. اول حاجه غادي نحتاج يعني 3 الفوطات، ضروري من 3. هادي مثلا هادي ناشفه، غادي نشدها دابا مني ساليت ياك. مني ساليت دابا درت داك لي برودوي اللي صاوبت، غادي نبقى نشفها بحال هكا باش كتهز ليا، كتهز داك الطبايع، كتهزهم الفوطه. شفتوا هادوك الطبايع وداك البرودوي اللي درنا، داك الخلطه اللي درنا غتهز علينا هاد الفوطه اللي ناشفه ديجا ناشفه. اوكي، ملي غادي نساليو تنشف بحال هكا، نشفو مزيان الفوطه ديالنا بحال هكا. غنحتفظوا بهاد الفوطه هادي، غنديروا نفس العمليه مع داكشي الاخر. تاني حاجه غادي غنستعملو وحده اخرى. هادي غادي نديها غنفزكها شويه بالماء، غنفزكها تاني بالماء وعاد نجي تاني ندوز. انا رجعت لكم البنات، ها هي الفوطه فزكتها ياك، فزكتها كامله بالماء وعصرتها مزيان. دابا غادي نكمل عاوتاني بحال هكا غادي بحال كننظف من جديد بهاد الطريقه هادي. هادوك الاوساخ كيطلعوا في هاد الفوطه هادي، ضروري نديروا هاد العمليه، والا غادي ينشفوا، غادي يبقاو الطبايع في الفوطه بحال هكا بحال كتحكي عاوتاني بنفس الطريقه اللي درتي في الاول بالبرودوي. غادي ديري بهاد الفوطه اللي فازكه، هاد الفوطه غتهز كاع دوك الاوساخ ودوك الطبايع، غادي تهزهم الفوطه. ولا كانوا الفوطه مسخين بزاف بحال ديالي، غادي نمشي مازال نغسلها مازال عاوتاني شويه ونعصرها ونرجع نقوم عاوتاني بنفس العمليه. انا غادي نعاود دابا عاوتاني نفس العمليه. هكا بحال كتحكي باش دوك الطبايع كيطلعوا لينا في هاد الفوطه هادي هكا. على هاد القناه هادو كيكونوا مسخين بزاف صراحه من الشدان. والمرحله دابا الاخيره صافي حنا سالينا. هانتوما كتشوفوا دابا لي الطبايع اللي كانوا راه ما بقاوش. الا كتلاحظوا انا غنزيد نقرب لكم. هانتوما شوفوا ما بقاوش الطبايع اللي كانوا قبيله كيبانوا هنايا، هما ما بقاوش. شوفوا المقارنه مع دابا. مرحله الاخرى البنات غادي نحتاج دابا فوطه تكون كبيره شي شويه. هذه هي اللي غنشفوا بها الفوطه باش نعاونوهم ينشفوا لينا. صافي بحال هكا، وغادي نحاول بحال هكا نشف
فيهم بهذه الطريقه هذه باش داك البونج اللي كيكون عندنا هنا كنعاونوه يعني باش ينشف. صافي بحال هكا بالطبطابه بحال هكا وصافي. ودابا ملي سالينا غادي نطلقوا، يا اما تحلوا الشراجم تخليو يعني الفوطه يتهواو، واما تطلقوا الكليمه، تطلقوا الفرفره ولا الكليمه اللي عندكم وخليوها هكذا كتسهل باش تنشف دغيا. انا غادي ندوز دابا نكمل لي فوطاي الاخرين كلهم غادي ندير لهم نفس العمليه. وها نتوما البنات شوفوا النتيجه كيفاش دايره، نتمنى حتى نتوما تجربوها. قلت لكم هذا الفيديو باش ندير فيكم الحماس البنات اللي عندها شي فوطاي مسخن بحال هكا بحالي تنوض دابا دير هاد الخلطه وضربيهم واحد هكا قبل ما تدخل الشتاء ويبدا الجو. حبيباتي الفيديو ديال اليوم راه سهله، كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير قليل من هذا الفيديو. كنتمنى من كل قلبي انكم تجربوا هاد الوصفات اللي حطيت لكم اليوم، سواء الوصفه ديال التنظيف ديال الفوتاي وسواء الوصفه ديال البانكيك كذلك. كنتمنى كذلك الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه نتمنى انكم تشتركوا فيها وتحطوا لي لايك وكذلك التعليق ديالكم دائما كيدعموني. كنتمنى كذلك يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، تكونوا استفدتوا ولو بالقليل، ونقول لكم نهاركم مبروك وبسلامة عليكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله.